والله بهدلتنا يا اخي. ربنا والله بنتعلم منه يا اخي، والله بنتعلم يا اخي. الله يصلح حالك. المدى جاي من كل حته، المشايخ كلها والناس كلها جايه من كل حته. والله جايين عشان نتعلم يا سيدنا. ما تبخلش علينا، جايين عشان نتعلم والله يا مولانا. ربنا والله يا شيخ محمود جينا عشان نتعلم والله يا مولانا.